هذا اسود بعبسي عمي، هذا اسود بعبسي، طير بلدي، بلدي حلبي اصلي. هذا اسود بعبسي، هذا نوع سود بعبس، بيجي ازرق وفي ابيض بتركيا، تقريبا بيجي الاصفر محدد، ولكن هذا اسود بعبس اصلي بلدي. هذا بلدي؟ بلدي اصلي هذا عمي. طيب كم نوع يجي منه هذا؟ مو نوع، الوان بيجي. كم لون؟ هذا بيجي نوع واحد، ولكن الالوان بيجي هلا اكثر شيء في ازرق، بس ازرق واسود. شنو اللي يميزه عن غيره طير يعني؟ طلع هذا قارون، هلا حط له السيكاره هون على راسه وبتوقف. حط له السيكاره هون، هات سيكاره معلم. صايمين. ما بي، ايوه صايمين اليوم، كان حاطين السيكاره. هذا افضل نوع السود بعبس. هذا بيجي العين زيتيه، الذنب ب 24، بيجي هون نظامي مميز من ذنبه الاسود بعبسه ومن التاج تبعه. طير خارق ما عليه حكي، طاول طاول. عم مش قد تطلع يوميا بسوق الجمعة؟ ما بطالع الحمام ولا بربح فيه عمره، لا تفتكر الحمامات. ليش تشتغل بالحمام؟ والله لانه ما عندي شغله ولا الحمام تسلاي هيك هواي، هواي من انا ولد، ولا ما فيها الربح الزايد نهائيا، الا اللي يكذب. البكذب بربح. مشكلة نوع الحمام البكذب هو اللي بيشتغل، ولكن انه تبيع تستفيد منهم مهجوتي. يعني انا شاد هلا صار لي ما شميت هوا نهائيا هذا الموضوع. تمام، يعطيك العافية. ميت السلامة بالشباب وسلمونا على عكرمة. الزرافات بالنسبة للبايمني والمشمشي، ايه؟ ايش مواصفاتهن؟ المواصفات الكتف ابيض، الزمكة زرقاء، ايوه، الرجل ثخينة، هيش المواصفات الزراغ. وجه، الوجه افلت. تعال هين، تعال هين، تعال هين، تعال هين، وراك وراك هين هين وراك وراك وراك. هاي البايملية ايش مميزاتها هاي؟ مميزاتها كل شيء، رجل كويسة، وجه كويس، حجم. هاي شغل وين هاي؟ شغل حلب. يعني هاي البذرة زق حلب ولا وين؟ وراك بالقفص. زق عندي هاي. ايه البذرة هاي عندي. ما شاء الله، اللهم صل على النبي، ما شاء الله. البذرة هاي عندي حجي. يعني جوز الزرقاش قد يسون يعني؟ حسب الطير يعني. تعال هي، هاي طيرة. هاي بذرة عندك؟ ايه. تاج عندك؟ تاج عندي. ما شاء الله. هاد قرقاطي، هذا بذرة بلدية عنا هون، قرقاطي بذرة بلدية. طلع على الوجه سبحان الذي خلق. والتفليس القرقاطي بحبته على تفليسه. هاد قرقاطي كركزلي. بيجي كم نوع بيجي؟ هلا بيجي قرقاطي نوع واحد، في بيجي فضي، بيجي ازرق، لونين. هذا بسوى عنا بالبلد هون 30 35 دولار هيك، هذا هو حقه. الله يعطيك العافية. اهلا وسهلا. في تصور خلاخيل. نحن بسوق الجمعة. ايوه. حلب. ايش الطير هذا اخوي؟ هذا شكلي اسود. ايوه. شلون يجيب مواصفاته؟ الاسود بيجي بحبك. ايوه. حبك ابيض. ايوه. ذنبه مختم ابيض. ايوه. عيونه حمر. ايوه. صفر يعني. وكل ما له اجرين وياسو هيك حلو. ايوه. يعني كل ما جاي فيه احلى الطير. ايه في عندك مشكل، في مشكل، في منه احمر، في منه اصفر، بس الاحمر بيجي طلس احمر حبكة ابيض، الازرق بيجي كمان نفس الشيء، الاسود بيجي نفس الشيء كمان له حبك ابيض. ما شاء الله. في منه اصفر، احمر، ازرق واسود. ما شاء الله. ما شاء الله. وللبيع. للبيع يعني. للبيع حقها 1000 دولار. ما شاء الله. سوق الجمعة ب1000 دولار؟ ايه ايش سوق الجمعة؟ هذا هوا وريش، هذا هوا وريش. ايوه. هذا عندنا هذا الطير يقولوا له مازوني اسود، بيجي 4 الوان كمان، اصفر، ازرق، احمر، بيجي 4 الوان. كمان بذرة حلبية. هاي كمان بذرة حلبية مشهورة يعني عندنا بحلب. يجي جنحه سد، ما يجي مخربط. ما شاء الله ما شاء الله. وهاي عندنا الزرزور البوردة، هذول مشهورات هون عندنا بحلب. بيجي عديد سد مو هيك؟ هذا يجي عديد وسد. ما شاء الله عليه. الله. ما شاء الله. ذنبه. ذنبه يجي نظامي اسود. هاي الزرزور. اللهم صل على النبي. زرزور بوردة. تعال الطير هذا، شو الطير هذا؟ هذا الطير اسمه كشميري بذنب. ايوه. ناس بتقول له عباسي. بس كشميري يعني. كشميري. هاي بيجي ازرق، بيجي ازرق، بيجي اصفر، احمر. احمر. هاي بيجي النظامي، بيجي ذنبه ابيض نظامي. أيوة. يجي ذنبه نظامي كرت، يجي له رشه من قدام. هذا بعباية. هذا زرزور بعباية بذنب كشميري. طايح هذول احمر، طايح كشميري اسود. حكينا على المسود. هذا بذرة شامية، ما هو بذرة حلبية. أيوة. هذا الأساس بذرة شامية، بيجي وجهه مقلوب، مخه مقلوب. هاي عشرة وهي سيخه وجهه. ها هاد كل ما فركته بضهج. هذا البذرة الشامية من الوجه المقلوب، البذرة اللي ما في منه. هدول مساويد السود. يعني هلا وين هلا؟ هذا نحن في حلب في سوق الجمعة الشيخ سعيد. الله يعطيك. اهلا وسهلا. اللهم صل على النبي. ايش الطير هذا؟ هذا طير مشمشي، طير بلدي، بذرة بلدية. هذا شغل حلب، طير كويس، احباكه بيجي بيض، في منهم بتيجي له تختيمة بيضة وفي منه بلا تختيمة. طير زراء، هذا من نوع الزراءات والنوع الخشنات، طير كويس، احباكه بيجي بيتميز بحباكه، بيجي بيض ووجه كويس عريض وله عنق، طير كويس، طير مشمشي ازرق. هذا من نوع البذرة البلدية، شغل حلب، بذرة من عنا، بذرة بلدية. تفضل. هاي عندك رمفليات، عراجنة، إسرائيليات، شخاشرة، هاي من بذرة البلدية، بذرة حلب، بلاد الشام. الله يعطيك العافية. السلامة، أهلين بالشباب. أحلى بريمو والله. هلا، حيا الله. الله يعطيك العافية. هذول بسوق الجمعة، هذول الحمامات كلهم بسوق الجمعة. تعال سوق الجمعة هذول الحمامات. هذول بسوق الجمعة الحمامات هذول.